السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. انا مير. ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جبت لكم وصفه كيكه البرتقال في المول العجيب. نتمنى تنال اعجابكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس باش يصلكم كل جديد مني. نبداو في المقادير. عندنا بيضه، عندنا كاس سكر، 4 كاس زيت، عندنا مبشور برتقاله واحده، عندنا كاس عصير البرتقال، عندنا سكر الفانيليا نقدر نستغناو عليه، عندنا كيس خميره كيميائيه. نبداو نخلطوا ونضيفوا لهم الفرينه. نبداو نخلطوا البيضه مع السكر حتى يطلعوا مليح، حتى يتبدل اللون تاعهم يولي لون ابيض كما هكا. نزيدو درك الزيت، نخلطوها مليح. نتمنى تجربوها، وصفه سهله وبنينه خاصه في سهره رمضان، يعني حاجه هكا تمسح القلب. فيها كامله كاس سكر، حتى الكريمه البرتقال ما فيهاش سكر. هنا ضفنا مبشور البرتقال، نزيدو له عصير برتقال. تقدروا تستغنوا عنه، يعني تقدروا تزيدوا كاس ماء ولا كاس حليب. انا هنايا عززت النكهه بكاس عصير. نحطوا الكاس الاول تاع الفرينه، نزيدوا كيس خميره كيميائيه، نخلطوها مليح. يعني وصفه سهله ما فيها حتى تعقيدات وتوجد بالخف. دوكا نبداو نضيفوا في نص الكاس الثاني، ويا سلام كي تعود كذا طيب ريحه البرتقال ولا تشينا روعه. وهنايا استعملنا 2 كيسان غير ربع فرينه. نكونوا شعلنا الفرن تاعنا مسبقا على 200 درجه. هنا نجيب المول تاعنا العجيب، دهنته بالزبده وحطيت عليه الفرينه، يعني باه ما يلصقليش، رغم انه كنت قادره ندير غير الزيت ما يلصقش المول هذايا. نسوي خليط الكيك تاعنا وندخلو يطيب. فوالا هنايا طابت لي، نستناها تبرد شوي. لازم تكون دافيه كي نصبوا عليها الكريمه. هنايا قلبتها مازالت شوي سخونه. بعد ما نقلبوها نعديو ديريكت نديرو كريمه تاعنا باه نحطو عليها وهي دافيه. الكريمه سهله خلاص. عندنا كاس عصير برتقال، 2 مغارف صغار، ملعقه تاع الحليب نشربوا بها نسكروا بها الحليب، مش صغيره خلاص، مش كبيره، متوسطه. نخليوها تغلي فوق النار. كي تبدا تثقل نجيبوها هنايا، نصبوها في نص الخليط، نوزعوها مليح، نحطوها في الثلاجة تبرد حتى ساعة، يعني مدة ساعة مدة كافية يعني. وتزيين اختياري، انا هنايا زينتها بالفول بيستاش، تزينوها كيما تحبوا. ما نصف لكمش البنة تاعها. نتمنى تجربوها، يعني وصفة هايلة هايلة صح. اللي كلاها عجبته، اي واحد كلاها عجبته يعني، سواء من الصغار ولا الكبار. نتمنى تعجبكم الوصفة. لا عجبتكم الوصفة دائما ما تنسونيش باللايك، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس بيصلكم كل جديد مني. الى الملتقى ان شاء الله.